عندك مشكلة مجنناك في أصوات الحروف زي الأو أو اليو، لسه بتتلخبط في أصوات الأي إي والآي، مش فاهم يعني إيه الآي بي أي وإزاي بنستخدمها، دايما بتشوف أصوات ورموز زي الأصوات دي ومش فاهم إحنا بنستخدمها إزاي وإزاي بنعرف ننطق الأصوات. أهلا بيك في الدرس الثاني من كورس كسر حاجز النطق، الكورس اللي قادر إن هو يوصلك للطلاقة وإتقان واحتراف اللهجة الأمريكية. بالنسبة للدرس الأول وحلقة المقدمة هتلاقيهم موجودين في الوصف، يا ريت تشوفهم الأول عشان الصورة تبقى واضحة جدا بالنسبة لك. ولو عاوز تطلب الكتاب الخاص بالشرح واللي فيه كل التمارين والواجبات وحاجات كتيرة جدا تقدر تطلبه، هتلاقي كل التفاصيل موجودة في الوصف. أنا محمد أسامة، وكل اللي أنا عايزه منك إن أنت تفتح الكتاب بتاعك، كبر الشاشة ويلا نبدأ. أول حاجة هنتكلم عنها في الدرس الثاني هو الفرق في النطق ما بين حرف ال O وحرف ال U. خلي بالك إن الفرق صغير جدا ولكن بيفرق معاك جدا في النطق. أول حاجة هو صوت حرف ال O. صوت حرف ال O الفم بيكون فيه مفتوح والصوت بطيء جدا، فبنقول آه. بنطول كده الفم، شكل الفم بيكون زي قدامك كده. هنلاقيه تحت برضو ان الفم بيكون مفتوح حوالي 5 سنتي واللسان بيكون في الوضع ده. اعمل معايا نفس الصوت بالظبط وكرر ورايا. طيب تعالى نرجع فوق بقى ونشوف الكلمات اللي ممكن تعمل صوت حرف ال اللي هو ال O. فبنقول توب. طبعا كنا خدنا صوت حرف ال P وال B الحلقة اللي فاتت، اللي ما شافش الدرس الأول يروح يشوفه. توب، كرر ورايا، لازم تكرر ورايا. توب، كوب، هوت. يلا قول انت الكلمة دي. مظبوط، بوب. اوعى تكون قلت بوب، ما تنساش ان ده حرف ال P فبيطلع فيه هوا شوية. بوب. وبعد كده بوكس، ممتاز. آخر كلمة dog. أتمنى تكون بتكرر ورايا. تعالى كده نقول بعض الجمل على صوت حرف ال اللي هو صوت حرف ال O. خلي بالك إن حرف ال O في منه أصوات كتيرة جدا هنتكلم عنها في الحلقات اللي جاية، ولكن خلينا نمشي واحدة واحدة. The dog is on the log. The dog is on the log. الكلمة دي بنقول عليها on. في اللهجة الأمريكية بنقول عليها on مش on. احنا بنتكلم عن اللهجة الأمريكية، احنا دراستنا باللهجة الأمريكية. The dog is on the log. قول ورايا. He got a hot pot. He got a hot pot. آخر جملة Bob is in the box. Bob is in the box. صوت حرف اليو مختلف شوية عن صوت حرف الأو، بيكون سريع شوية، الفم بيتفتح فتحة بسيطة والصوت سريع شوية، فبنقول آه. انت ملاحظ ان صوت حرف الاو كان طويل شوية، حرف اليو صوته فلو احنا رجعنا برضو تحت كده هنشوف ان صوت حرف اليو نفس الفكرة بالظبط، ولكن الفم مفتوح فتحة صغيرة والصوت مخطوف شوية، بدل فبنقول طيب تعال نشوف الكلمات اللي بتدل على الصوت ده، زي كلمة بوب. خلي بالك احنا هناك قلنا بوب، هنا بوب. انت ملاحظ الفرق؟ بوب كوب. لازم تكرر ورايا. كوب. هوت. التفرقة اللي ما بين الصوتين دول بيعملوا فرق كبير جدا معاك. هوت run tug. طيب تعالى ناخد بعض الجمل. She loves to run in the sun. She loves to run in the sun. The sun is up and I have a cup of fun. The sun is up and I have a cup of fun. آخر جملة. We had lunch in a small hut. We had lunch in a small hut. hut يعني كوخ. في التمرين ده أنا هقول لك 10 كلمات، كل كلمة أنا عايزك تحطها في المكان المناسب ليها. هل هي هتتحط في خانة صوت ال اللي طبع حرف ال O، ولا هتتحط في خانة صوت ال في صوت حرف ال U؟ يلا هنطق ال10 كلمات كلمة كلمة وأنا عايزك تقول ورايا أو الكلمة دي هتتقال فين. طبعا الناس اللي معاها الكتاب تقدر تكتب الحاجات دي في الكتاب عندها. يلا أول كلمة jug. بالظبط هتتكتب هنا. الكلمة التانية log.
log log بالظبط هتتكتب هنا. الكلمة الثالثة fog fog fog. الكلمة الرابعة hug hug hug. تمام. بعد كده job job job. بعد كده mud mud mud. بعد كده bun bun bun. fox fox fox. fun fun fun. آخر كلمة mob mob. تعالى ناخد بعض الجمل على الصوتين مع بعض. أول جملة The sun is hot in the small hut. The sun is hot in the small hut. My mom put the pot on the rug. My mom put the pot on the rug. 3. I got a cup of hot coffee. I got a cup of hot coffee. The hot bun is on the plate. The hot bun is on the plate. بعد كده في اختبار تاني على صوت حرفين ال O وال U. اللي هتعمله ان انا هقول كلمة من الكلمتين دول وعايزك تقول انا قلت انهي واحدة فيهم. طبعا برضو الناس اللي معاها الكتاب تعلم عندها وتشوف هي جاوبت صح ولا لا. ولو انت مش معاك الكتاب جاوب برضو معانا بعينيك كده شوف ايه الإجابة الصحيحة. طبعا لو عايز تطلب النسخة بتاعتك ما تنساش تشوف كل التفاصيل هتلاقيها موجودة في الوصف. أول كلمة cup cup. تاني كلمة pop pop. dog dog dog. pot pot pot. أتمنى تكون جاوبت الأربعة صح. عايزك تعرف إن كل الأصوات اللي إحنا اتكلمنا عنها قبل كده سواء ال A E I ال O U أو ال B وال P كل الأصوات دي بنسميها single sounds يعني أصوات أحادية. إن الحرف نفسه بيعمل صوت واحد فإحنا بنعرف الصوت ده وبيخرج إزاي وبعد كده بنستخدمه في الكلمات بتاعتنا. تعالى بقى ناخد بعض التمارين على كل الأصوات اللي إحنا خدناها قبل كده. وقلت لكم قبل كده إن الكورس بتاعنا كورس تراكمي فبالتالي الحاجات اللي هتلاقيها في الدرس الأول هنتسأل فيها في الدرس الثالث والرابع والخامس عادي جدا. لازم تكون مذاكر ولازم تكون متابع عشان هو الكورس تراكمي. ما ينفعش أجي أقف معاك في نص الطريق وتكون أنت مش فاهم الدروس اللي فاتت. قدامك 10 كلمات الحرف اللي في النص ناقص فيهم. أول كلمة cat cat. تاني كلمة bad bad. تالت كلمة kit kit. رابع كلمة top top top. خامس كلمة pin pin. اوعى تكون اتلخبطت فيها وكتبتها بالإي. قلنا إن حرف الإي بيتنطق بتبقى سريعة فبنقول pen إنما دي pin. أتمنى تكون لسه فاكرها. لو لسه بتتلخبط فيها عادي الدرس الأول. رقم 6 mat mat. mug mug. set set. let let. pop pop. التمرين اللي معانا بعد كده أنا قلت إيه what did I say. برضو نفس الفكرة هتسمعني بقول كلمة منهم وشوف أنا قلت أنهي واحدة فيهم. يلا نبدأ مع بعض. bed bed. plan plan. pen pen. dog dog. pan pan. لو الجزئية دي تمام بالنسبة لك يبقى يلا ندخل على الجزئية اللي بعدها.
طبعا احنا قلنا ان كل الاصوات اللي احنا اتكلمنا عنها قبل كده كانت اسمها اصوات احاديه. بعد كده معانا حاجه اسمها الاصوات الثنائيه اللي هي الديفثونج. ديفثونج دي معناها ايه؟ ان بيكون في حرفين مع بعض، خاصه طبعا الحروف المتحركه بيعملوا صوت تاني خالص. احنا عندنا مثلا صوت حرف البي بيعمل ب، صوت حرف البي بيعمل ب، صوت حرف الاو بيعمل وهكذا. انما لما بيكون في حرفين مع بعض بيعملوا صوت تالت خالص غير الصوتين بتاعهم. في قاعده شبه عامه بتقول ان لما بيكون في حرفين متحركين مع بعض بننطق اسم الحرف الاول والحرف الثاني اعتبره مش موجود. يعني الحرف الاول احنا بنقول اسمه والحرف الثاني اكنه مش موجود، شكل بس. طيب تعالى ناخد مثال على الكلام ده. هناخد مثال واحد فقط. صوت حرفين ال AI، زي ما احنا قلنا ان احنا عندنا AI حرفين متحركين ورا بعض، يبقى كل اللي احنا هنعمله هننطق اسم الحرف الاول. خلي بالك ان القاعده شبه العامه دي بتمشي على الحروف المتحركه فقط مش الساكنه. AI احنا قلنا هنا ان هننطق اسم الحرف الاول. اسم الحرف الاول ايه؟ A، مظبوط، اكنك بتقول A B C، صح؟ فالحرفين دول مع بعض بيتنطقوا A. طيب تعالى ناخد مثال زي مثلا كلمه rain. خلي بالك ان احنا ما نطقناش حرف الاي، احنا نطقنا الاي فقط، فقلنا ر rain و ate wait in Spain main train brain. خلي بالك بقى ان لو جه بعد حرف الاي اي حرف ال بيكون فيه كسرة خفيفة كده في الصوت، مش بتلاحظها قوي ولكن موجودة. فاحنا بنقول ميو. طبعا لو انت بتتكلم بسرعة شوية مش هتحس الفرق ده، ولكن لازم تبقى عارفه بس. rail sail snail. تعال ناخد بعض الجمل. Tom can wait for the train at the train stop. Tom can wait for the train at the train stop. The painter is working in the garden. The painter is working in the garden. الجملة الثالثة. The trail led them to a beautiful waterfall. طبعا الwaterfall اللي هو الشلال اللي هو ده. The trail led them to a beautiful waterfall. آخر جملة. Gale set sail on a ship to Spain. Gale set sail on a ship to Spain. الجزئية اللي معانا بعد كده هي جزئية ال IPA. ركز معايا بقى عشان دي بداية الشغل الحقيقي في الكورس. يعني ايه اصلا IPA؟ IPA هو اختصار للانترناشونال فوناتيك الفابت، يعني الابجدية الصوتية الدولية، وده نظام عالمي اتعمل عشان يكتب الاصوات الحقيقية اللي هي الفونيمز لاي لغة باستخدام رموز. انا دلوقتي بيكون في كلمات كتير قوي بيكون فيها حروف كتير مش مستخدمة، وادينا عليها امثلة قبل كده. فانا دلوقتي هل انا بنطق الحروف ولا بنطق الاصوات؟ انا بنطق الاصوات، فعشان كده عملوا لها حاجه اسمها رموز صوتيه phonetic symbols، ودي طريقه خاصه انا بكتب بيها الاصوات زي ما بتتنطق بالظبط. هنعرف الكلام ده، ركز بس معايا. استخدم الاي بي اي في ايه بالظبط؟ في تعليم اللغات. يعني بدل ما انا بعتمد على الكتابه العاديه اللي هي السبيلنجز، وطبعا اللي بتلخبط ناس كتير قوي، لا انا بستخدم الرموز. ركز معايا عشان دي بدايه الشغل الحقيقي. تاني حاجة في القواميس، أي قاموس كبير من القواميس اللي احنا بنستخدمها عشان تعرف نطق الكلمة أو أمثلة عليها وهكذا، زي مثلا كامبريدج أو غيرها، بيكتب الكلمة ومعاها النطق بالاي بي اي. حاجة كمان بنستخدمها في البرونانسيشن تريننج، التدريب الصوتي، أو في البحث اللغوي. معانا بعد كده الاي بي اي تشارت، ودي الاي بي اي تشارت بتاعت اللغة الإنجليزية. طبعا هتلاقي فيها 44 صوت كنا احنا اتكلمنا عنهم في اول حلقه. هندرس الاصوات دي، واحنا طبعا عرفنا الفرق ما بين الحرف والصوت، وعرفنا ان هم 26 وطبعا بيعملوا 44 صوت وهكذا. طيب احنا قلنا ان احنا هنستفيد ايه؟ ان دايما بيبقى في حروف في الكلمه بتبقى موجوده ومش بتتنطق، زي مثلا كلمه box. كلمه box هم 3 حروف B-O-X. طب تعالى كده ننطقها box. انت ملاحظ فيها 4 اصوات، با ك س، 4 اصوات صح؟ يبقى اذا هم بتعمل 4 وحدات صوتيه فونيمز، ولكن هم 3 حروف. يبقى اذا انا لما باجي اكتب الاصوات او الرموز انا بكتب الرموز دي، دول الرموز بتاعتي، ده الصوت اللي انت طلعته في الكلمه، دي الكلمه، دي الاصوات بتاعتها.
برضه لو حاسس ان انت مش فاهم حاجه ما تقلقش، هنتكلم عنها وهنشرحها بالتفصيل، جزء منها في الدرس ده، وطبعا الاجزاء الباقيه في الدروس اللي جايه. وده طبعا لان حرف الاكس بيعمل صوت الكس، فعمل 2 وحدات صوتيه. طيب ايه اللي احنا هندرسه في الاي بي اي؟ ندرس الصوت والرمز بتاعه، والرموز دي طبعا هتلاقيها متعارف عليها دوليا، يعني هتلاقيها مستخدمه في اي قاموس انت هتدور على الكلمه فيه. ايه اللي انا لازم اعرفه قبل ما ابدا ادرس حاجه اسمها الاي بي اي؟ لازم تبقى عارف ان اي رمز صوتي سواء كان لكلمه او لحرف انا بحطها ما بين قوسين كده، ما بين 2 سلاش كده، والرموز دي بتساعدك عشان تفهم نطق الكلمه حتى لو اول مره تشوفها، برضه هتفهم دلوقتي. خلي بالك بقى ان انا لو عندي صوت صامت اللي هو الكونسوننت، زي مثلا صوت التي او الدي ام ان، كل الاصوات دي هتلاقيها بنفس شكلها في الرموز، يعني مش بيبقى ليها رموز معينه. طبعا احنا هنعرف الرموز، يعني مثلا حرف الام لما بيجي يعمل صوت بيعمل صوت فلما بنيجي نكتب الرمز بتاعه بنكتبه ما بين 2 سلاش كده، بيبقى كده، هو ده الصوت بتاعه. هنفهم برضو دلوقتي. ندرس النهارده صوتين فقط من الاي بي اي، وبعد كده هنكمل في الدروس الثانيه. اول رمز معانا هو الرمز ده. الرمز ده او الصوت ده بيتنطق كده بالظبط، اي اي، بيبقى حرف الاي وفي نقطتين كده جنبه ما بين 2 سلاش. خلي بالك ان ده لونج فاول، معنى ان هو لونج فانا باخد راحتي وانا بقوله. لو انت شايف الشكل اللي قدامك كده واخد وضع الابتسامه، فبقول اي اي زي كلمه مي. ملاحظ الفم بيكون واخد وضع الابتسامه اللي في اللسان خلف الاسنان، ولكن مرتفع قليلا كده حته صغيره ومش ملامس للسقف. حاول تكرر ورايا اي، والصوت طبعا بيكون طويل وخد راحتك وانت بتنطقه اي. ولو انت بتدور في اي قاموس ولقيت ان الصوت مكتوب كده اي ما بين 2 سلاش، هو نفس الصوت بالظبط. معلومه مهمه ان اي صوت هتلاقيه ما بين 2 سلاش وفي نقطتين كده، اعرف ان الصوت ده طويل. خلي بس المعلومه دي في بالك دلوقتي وهنعرفها بعدين. فالصوت ده بيعمل ازاي؟ اي. تمام. ايه الحروف بقى اللي ممكن تطلع الصوت ده؟ احنا بندرس الصوت وايه الحروف اللي ممكن تطلع الصوت ده. طيب اول حرفين ممكن يطلعوا الصوت ده هم حرفين الاي اي، زي مثلا كلمه سي. سي، خلي بالك الرمز الصوتي بنعمله ازاي؟ 2 سلاش، حرف الاس اتحط مكانه س، والاي اي اتحط مكانها الرمز. بدأت تظبط معاك صح؟ دي الرموز الصوتيه بتاعت الكلمه سي. يبقى انت لو شفت الرمز ده، الرمز ده بيتنطق سي. ملاحظ؟ طيب تعالى كده نشوف green. green نفس الفكره، حطينا ج ر ان green. معلومه مهمه، الاصوات اللي انت لسه ما درستهاش طبعا انا مش هكتبها لك، يعني غالبا مش هتلاقيني كاتبها لك، انا هكتب لك الصوت اللي انت بتدرسه بس. يعني مثلا حرف الار هيبقى ليه اصلا رمز بيتكتب، انا مش هكتبه لك عشان ما لخبطكش، انا هكتب لك بس الرموز اللي انت دلوقتي بتدرسها. بعد كده عندنا كلمه ميت. الصوت الثاني اللي ممكن يطلع اي، حرفين الاي اي. خلي بالك ان ممكن حرف او 2 يطلعوا اكتر من صوت، يعني هتلاقي مثلا الاي اي بتطلع اصوات كتيره جدا منها صوت الاي. يعني مثلا عندنا كلمه ايت، شفت الرمز الصوتي بتاعها بيتكتب ازاي؟ ايت. سي. تيم. مين. الحرف الثالث اللي ممكن يطلع لنا الصوت ده هو الاي لوحدها بس، ولكن لما بتكون موجوده في اخر الكلمه، زي مثلا كلمه مي او بي او شي. شي او هي. طبعا انت بتسأل ايه الرمز ده؟ ده رمز ش. هتلاقي تحت كده ان الاس اتش اللي هو صوت ش بيرمز له بالرمز ده، بيبقى رقم 1 كده وفيه شرطة من فوق وشرطة من تحت. والسي اتش اللي هو تش بيبقى نفس فكرة الش، بس بنحط قبلها صوت حرف التي، لان طبعا السي اتش من اصواته ان هو بيعمل تش. يبقى احنا لحد دلوقتي درسنا 3 اصوات ب3 رموز، الاي والرمز بتاعها ده، الش والرمز بتاعها ده، والتش والرمز بتاعها ده. الحرفين بعد كده اللي بيطلعوا صوت الاي، الاي اي او الاي اي، زي مثلا كلمة field. chief. طبعا مش محتاج اكرر بقى ان دي تي اتش او اللي هي اللي تشا، ودي الاي اللي هي اي، ودي الاف. بعد كده receive. receive. الصوت الخامس اللي ممكن يطلع لنا صوت الاي
هو صوت حرف الواي ولكن لما بيكون في آخر الكلمة، زي key every baby. آخر حاجة معانا ممكن تطلعوا لنا الصوت ده هو الماجيك اي، إن لما الاي بتيجي بعدها consonant حرف ساكن وبعد كده الاي، فبنقول مثلا كلمة theme. خلي بالك إن الكلمة مكتوبة بحاجة والرمز مكتوب بحاجة، احنا بنركز مع الصوت. theme scene. طب ملاحظ كتبت ازاي؟ these. احنا مش بنقول these، احنا بنقول these. خلي بالك ان في الاخر صوت الز. these. احنا بنكتب الاصوات مش الحروف. طيب تعالى بقى ناخد عليهم بعض الامثله والجمل. هتلاقي الجمله مكتوبه وتحتها الرمز الصوتي بتاع الجمله نفسها. She sees a green tree. she الاس اتش اللي هي ش والاي اي sees احنا نطقنا ز a green tree. يلا نقرأ الجمل بقى على طول وانت هتبص على الرموز الصوتية. He found a key in the field. He found a key in the field. We receive cheese every week. We receive cheese every week. See tree. See tree. Pete reads. Pete reads. بعد كده عندنا tongue twisters. طبعا احنا خدنا وعرفنا يعني ايه اصلا tongue twisters واتكلمنا عنهم في الدرس الاول، فاحنا مش هنقعد نعيد الكلام عشان ما نضيعش الوقت. Three green sheep sleep deep. Three green sheep sleep deep. Pete sees three free seats. Pete sees three free seats. لو الصوت ده تمام بالنسبة لك ومش محتاج ان انت تعيد عليه، تعال ندخل على اخر صوت معانا النهاردة وهو صوت ال إيه. إيه. خلي بالك انه قريب جدا من الصوت اللي فات، ولكن الصوت اللي فات كان إي، كان طويل. الصوت ده بقى القصير منه. الصوت اللي فات كان long vowel، الصوت ده short vowel. الأول كان إي، ده صوته إيه، واخد وضع الابتسامة برضو، ولكن الشفايف بتكون بعيدة واللسان مرتفع. نفس الفكرة بالظبط بتاع الصوت اللي فات، ولكن في اختلاف ان هو بيبقى أسرع شوية. فبنقول sip rib tim. عارف صوت حرف الاي اللي احنا اتكلمنا عنه قبل كده في الدرس اللي فات؟ هو الصوت اللي احنا اتكلمنا عنه السريع ده. طيب بعد كده ايه الحروف اللي ممكن تطلع لنا الصوت ده؟ طبعا اول حرف هو صوت حرف الاي، زي كلمة it. طبعا الرمز زي ما انت ما شفته بالظبط بيبقى 2 سلاش وحرف الاي هو اللي مكتوب فيه، هو ده صوت الايه. يبقى it is. خلي بالك ان الرمز الصوتي بتاع is اللي هو الاي والزد، فمش بنقول is which و اتش. طبعا احنا لسه واخدين التي ش اللي هي تش. بعد كده عندنا صوت حرف الواي، ولكن لما بيكون ما بين 2 كونسوننت، ما بين حرفين ساكنين، فبنقول gym. بعد كده عندنا symbol. him. شفت الكلمة دي بتتنطق ازاي؟ him مش him. حرف الام هنا السايلنت، فبنقول him. عشان كده احنا بنركز مع الرموز الصوتية مش بنركز مع الكلمة نفسها. دي اكبر فايدة لنطق الاي بي اي وان انت تعرفها. اخر حرفين ممكن يطلعوا صوت ايه هما صوتين اليو اي، فبنقول ايه. اقرأ لي كده الكلمة دي. با ايه build با ايه كت كوا ايه quit. ولكن خلي بالك ان الصوت ده ليه بعض الاستثناءات، وده الاختلاف اللي ما بين اللهجة الامريكية واللهجة البريطانية في الجزئية دي. زي مثلا كلمة بن، الكلمة دي في اللهجة الامريكية بتتنطق بن بالرمز بتاعنا اللي هو التاني ده ايه، بن، بنقراها كده. ولكن في بريطانيا بينطقوها طويلة، نفس الصوت الاول اللي هو اي، بين. يبقى امريكا بن، بريطانيا بين. وكلمة كمان زي كلمة women بتتنطق في اللهجة الامريكية women، بيبقى فيه 2 صوت اي. تعال ناخد بعض الامثلة على الصوت ده. I sit on the big chair. The fish swims in the river. He will build a small house.
will build a small house. احنا بنكتب الصوت بس مش بنكتب الحروف. big city. big city. خلي بالك ان دي في الاخر اي طويلة. this thing. this is thing. بعد كده عندنا tongue twister على الصوت ده. 6 big ships sink quickly. 6 big ships sink quickly. Tim and Kim swim in the river. Tim and Kim swim in the river. تعالى بقى ناخد تمارين على الصوتين جنب بعض عشان نحس بالفرق اللي ما بين الصوتين دول. انت ملاحظ الصوت ده اي، ركز بقى، انت لو مش مركز من الاول وركزت في الحته دي هتفهم الصوتين دول. اي وال ايه. اي ايه. اي ايه. فبنقول ش ايب ش ايب شيب شيب شيب. خلي بالك من الرموز. بيت بيت. معلومة مهمة، لو انت لسه متلخبط ما بين الصوتين دول، انت كنت لسه قايل ان ممكن نلاقي الصوت ده مكتوب في القواميس بالشكل ده. طب انا هعرف افرق بينه وما بين الصوت ده؟ لان الصوت ده مكتوب حرف الاي اللي هو السمول اي، انما ده مكتوب الاي كده كابيتال، فيبقى ده صوت الاي وده صوت الايه. تمام، اتمنى اكون وضحت معاك. بعد كده عندنا كلمة سيت sit. يلا عايزك انت تقرأ الكلمة دي. leave live. heat hit. تمام زي الفل. بعد كده عندنا جمل فيها كلمتين ولكن مختلطتين، نقول او بتلعب على الصوتين، فبنقول still ill sleepy. still sleepy. is he big deal. big deal. little meal. green pill. middle east. بعد كده عندنا tongue twister على الصوتين مع بعض. the sheep on the ship is cheap. خلي بالك ان ده sheep وده cheap. the sheep on the ship is cheap. please sit in the seat. please sit in the seat. آخر واحدة. he will live if he leaves. he will live if he leaves. آخر حاجة معانا هي الواجب. أول سؤال طبعا هيكون خاص بالناس اللي في الجروب، إنه هيتم إرسال مقطع صوتي هيكون في بعض الجمل، أو إن أنت تكتبها في ورقة خارجية وتبعتها لي. السؤال الثاني هنقرأ الجمل والكلمات الآتية وهنرسلهم في مقطع صوتي. عندنا جملتين عايزين إن احنا نقرأهم في ريكورد ونبعتهم عشان نشوف احنا الأصوات عندنا الخاصة بالكلمات اللي احنا اتكلمنا فيها النهاردة، الأصوات بقت تمام ولا لأ، عشان لو لسه في مشاكل في الأصوات دي نركز عليها بعد كده. السؤال الثالث إن احنا هنكتب الرموز الصوتية للكلمات والجمل دي. طبعا احنا خدنا النهاردة 4 رموز، فهتلاقي فيهم الكلمات اللي قدامك دي. زي ما اتعلمنا مع بعض إن الرموز الصوتية هتكون مكتوبة ما بين 2 سلاش، ونكتب الأصوات فقط وليس الحروف. ما تنساش تكتب لي رأيك في الكومنتس في درس النهارده، ولو عندك أي سؤال أو استفسار برضه ما تنساش تسأله لي في الكومنتس. لو أنت لسه جديد في القناة ما تنساش إن أنت تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل الدروس الجديدة. يلا سيبك أنت تذاكر دلوقتي وتحل التمارين والواجبات، وأشوفكم الدرس الجاي. أشوفكم على خير.